مساء الخير. دقيت على الباب كثير وما حدا فتح. انت توقعت انك تكوني اخذه خالتي مشوار مشان القفل اللي هيك جبته. تعبانة كثير، بنركبه بكره. خير، فيكي شيء؟ جيب لك دكتور؟ لا، بكره بكون احسن. ما بتقولي لي رحتي؟ ليش مالك على بعضك؟ بعشيكي وبنحكي. ما بدي اكل سمي نهاري، أنا بدي أعرف وين رحتي. نحكي. في موضوع ضروري كتير بدي احكي فيه انا وياكي وخالتي. لما قلت لك اني تعبانة كتير. معلش، هذا الموضوع تحديدا ما بيتأجل. الله يخليكي، انا لازم احكي اللي عندي. خليها لبكرة، انا كتير تعبانة. لا معلش هلا. انت شبك بسام؟ معلش تادي بدي احكي معكم كلمتين. لا ما بدي اقعد، انت شبك؟ كيف تفوت بهي الطريقة اساسا؟ وبدك تفهمي؟ عدي. أول شيء أقسم بالله العلي العظيم من وقت ما فت هذا البيت وأنا حاسس حالي بين أهلي. ثانياً لما أنا تعرفت عليكي بالصدفة، تتذكري وقت طلعت معي بالتاكسي؟ أنا ما كنت عم راقبك ولا كنت بعرفك ولا كنت ناوي أعرفك أساساً، بس هيك الله راد إنه يجمعنا. بعرف أنا بسام إنه تعرفنا على بعض بالصدفة، بس ليش عم تفوت بهي الطريقة؟ لأنه تعرفنا على بعض بالصدفة؟ خليني أكمل. لا، هدول نص المصاري اللي انسرقوا من عندكم. بعرف انه ما راح يعوضوا شيء، بس بالاخر بيضلوا حقكم. شو عرفك بقصة المصاري؟ شو جاب المصاري لعندك؟ خالتي أنا كتر ما الدنيا قهرتني وظلمتني احتجت وعملت كتير شغلات ما بتسوى وكنت اندم، بس بعد آخر شي صار يمكن ما عاد ينفع الندم. شو؟ صدقيني الحاجة وابن الحرام عزيز هو اللي لعب بعقلي، قال لي انكم جماعة ما تقدرين وجايكم مصاري. أنا حتى ما كنت بعرف إنه أنت بالبيت، ووقت حسيت على صوتك هربت. بعدين إجا الكلب عزيز وحكى لي اللي صار، وأنا هلأ قدامكم ما عم بعرف لا نام ولا فيق ولا أقعد ولا أعمل أي شيء. حقكم، حقكم ما تردوا علي، حقكم ما تحكوا معي، وحقكم تسبوني، حقكم تعملوا فيه اللي بدكم اياه، وانا جاهز تحت امركم. بدكم هلا بروح بسلم حالي للشرطة وبجره لهداك الكلب عزيز من شعراته. اذا بدكم بروح بطالعه وبشرب من دمه وبرجع لكم مصرياتكم. واذا بدكم يا ريت يا لما لو تتزوجيني وتصيري حلالي، ساعتها خلي ابن مرة يتطلع فيك تطليعة هيك ولا هيك. أنا شو بدكم أنا جاهز، بس سامحوني، ما بدي غير تسامحوني. ما سامح أولادي حرام، لا أنت لا هو. يا خالتي أنا بعمري ما كنت ابن حرام، بس شو أعمل؟ أنا ربيت بين هدول العالم وطول عمري مقهور ومحتاج. بني آدم بس يكون محتاج أي كلب بيقدر يلعب بعقله. هلا زبط فيك النخوة جاي شفقان علينا. أقسم بالله العظيم مو شفقة، أقسم بالله عم بحكي من قلبي. خالتي، أنا ما رح أتحرك من هون لحتى تسامحيني. حقك. لا سامحك لا دنيا ولا آخرة. حقك. حقك. قوم اطلع لبرا. قوم يلا يلا من هون. يا لما بس اسمعيني. قوم اطلع لبرا. قوم. انت اوسخ منه، انت مثلك مثله. خذ هالمصاري وامشي، انت من الناس اللي مثلك. يلا لبرا، يلا لبرا. حقك، كل شيء عم تقوليه او عم تعمليه حقك. اللي عملناه فيكي وسخ كثير بعرف، بس انا بعد يعني إذا بتقدروا تسامحوني، ما بدي أكثر من هيك. وهذا عزيز الكلب إذا بيتعرض لك بكلمة أو بتطليعة، أنا بوعدك إني أذبحه وأشرب من دمه. بس إذا قدرتوا سامحوني.